أشهد أن محمدًا عبده ورسوله أكمل الناس خشوعًا عند تلاوة كتابه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا عليكم نورا مبينا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رزينا قسمة الجبار فينا، رزينا قسمة الجبار فينا، لنا علم وللجهال مال. يا زملائي، إني أريد أن أتحدث أمامكم في هذه الحفلة المباركة حول فضيلة القرآن. حضرات السادة الأجلة، فضائل القرآن كثيرة جدا لا تعد ولا تحصى. فالقرآن الكريم هو الكتاب الذي أنزله الله سبحانه وتعالى على محمد صلى الله عليه وسلم هداية ورحمة للناس جميعا، وهو معجزة محمد صلى الله عليه وسلم التي أجر الجن والإنس جميعا على أن يأتوا بمثلها بعد أن تحداهم الله بذلك. فقد قال الله سبحانه وتعالى: قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثله هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. حضرات السادة الأجلة، ألم نعلم أن خيرنا من تعلم هذا القرآن وعلمه؟ ألم نعلم أن من قرأ حرفا من هذا القرآن فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها؟ ألم نعلم أن من قال به صدق، ومن عمل به أجر، ومن حكم به عدل، ومن دعا إليه هدي إلى صراط المستقيم؟ ألم نسمع كيف بشر ملائكة الرحمن لما سمعت تلاوة القرآن قالت: طوبى لأمة نزل هذا القرآن فيها، وطوبى لأجواف تحمل هذا، وطوبى لألسنة تتكلم بهذا. حضرات السادة الأجلة، كيف وصف الله سبحانه وتعالى كتابه الحميد ثم يقول: وإنه لتنزيل رب العالمين، وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا عليكم نورا مبينا، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. هل فوق ذلك شرف؟ هل فوق ذلك كرامة؟ وفي الأخير نحن نشكر الله سبحانه وتعالى. اللهم إنا نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وضياء أبصارنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، إنك سميع مجيب الدعاء. وآخر دعوانا الحمد لله. माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। मां तमाम मदरसन का आयल मोहतरम हजरात ऐं असातिज़ा किराम के गुज़ारिश कयां थो त हू स्टेज जे खबे पासे खां तशरीफ़ खणी अचनि ऐं